البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. هاكم جيت عليكم اليوم، رجعت لكم فيديو جديده. donc اليوم باش نحكي لكم على المريول الشهير اللي يجيوني اقل حاجه 100 message: امان ملكه، المريول منين؟ donc باش نحكي لكم على المريول هذاك وبرشا حاجات اخرين معاه. اما قبل ما نبداو عندي disclaimer صغير. راهو اليوم وقت انا قاعدة نحضر في روحي ونمكيج باش نعمل الفيديو هذايا، les deux sites اللي تعاملت معاهم من اصل ثلاثه، خاطر انا تعاملت مع ثلاثة اليوم، بعثوا لي message قالوا لي: اسمع ملكه، رانا باش نقلوا احنا من البلاصة اللي احنا فيها، donc قول ال viewers نتاعك باش كان يحبوا يشريوا حاجة من les liens اللي انا باش نحطهم لكم اللوطه، راهي ال commande نتاعهم باش توصل 10 ايام en retard على اللي normalement توصل عليه. donc les deux sites هذوما هما Shein و Romwe. donc New Chic تنجموا تكمانديو على رواحكم. donc كانكم intéressés باش يحاولوا انهم يعديو لكم ال commande نتاعكم قبل العباد الكل باش توصل لكم في اقرب وقت. donc نبداو توا بالمريول الاولاني اللي هو هذايا. I know، والله I know، أنا بيدي حسيلو كي جاني قلت my god، I'm living بالحق، خاطر المريول هذايا tout simplement النوع متاع المريول اللي تشريه ويقعد لك 20 سنة في ال garde-robe نتاعك ويقعد ديما classe ومزيان، يويتي طفلة عمرها 16، يويتي مرأة عمرها 75 سنة. مريول تحفة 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 تحفه. donc ال partie الفوقانيه هذيا راهي délicate délicate délicate، donc ماذا بيك تاخذ وقتك في انك تلبس المريول هذايا. انت كيفاش تلبسو؟ كيما قلت لك، ال concept نتاع انك تدلل روحك. donc انت كي باش تلبس المريول هذايا راك باش تدلل روحك، ما تبداش تدخل في يديك هكايا كيما انا مستانسه نعمل. donc خذ وقتك، خذ وقتك. donc المريول هذايا كيما تشوفوا يجي ال partie هذايا نتاعو كالكولون، راهو بالحق جيدة جيده، peut-être اخشن شوية من الكولون، اما حسيلو فات القماش هذاك، ويجي فيه les volants هذوما اللي هما قمة في الانوثه. نجم نسكت هنا تو، خلي المريول يحكي على روحه. donc فما دونتيل هذايا، donc كيما تشوفوا، وفما ال col هذايا، ال col العالي اللي بالدانتيل هكا كاينو style choker هكا شويه، وفيه ال heart cut هذايا اللي هي تجي كل bustier ولا كيفاش. donc de préférence انا ننصحك، bien sûr تعمل اللي تحب انت، اما انا ننصحك مع مريول كيما هكايا ما تلبسش سوتيان يبدا فيه les bretelles نتاعو ظاهرين. ماذا بيك تخلي يعني ال partie هذايا كلها فارغه، juste باش تخلي المريول يعبر على ذاته. donc كيما تشوفوا المريول هذايا ملوطه velours شوية كيما هكايا، يمشي برشا للسهريات نتاع الخريف والشتاء، ومن تالي يجي كيما هكايا وفيه ال touche هذايا sexy على الاخر، le petit bouton كيما هكايا ومعها fente صغيرة كيما هكايا، والظهر راهو اقل يعني في العلو من القدامي، donc فما اكشن كبيرة ياسر قاعدة تصير من تالي، ويجي طويل بالكدا، يعني هاي يوصل بعد السرة بشويه. المريول هذايا ما يتجبدش برشا راه، على عكس ما تنجم تظن. donc ماذا بيك هنا كي تاخو، انا خاطر خديت ال size نتاعي، يظهر خديته في ال M، malheureusement ماهوش indiqué لهنا، mais خذ عليه في ال size نتاعك، ولكن تحب تكون مرتاحة فيه خذ size اكبر شويه، اما نتصور ال size نتاعك يكون طيارة على الاخر. les manches نتاعو 3/4 كيما تشوفوا هكايا. donc مريول تحفه. نزيد نحكي ولا نسكت؟ الحقيقة نتاع ربي كي لبستو حسيت روحي حاجة أخرى، يعني يعطيك هكا classe، يعطيك تحس روحك مفخمة، تحس روحك sexy، تحس روحك عملت برشا effort في ال look نتاعك. ما انت ما عملتش effort حتى تعرف، juste عملت rouge à lèvres وقديت شعرك ولبست مريول من النوع هذايا. هذايا مريول timeless، ننصح به العباد الكل تمشيو تشريوه. من اللوطة تلقاو les informations الكل و les liens الكل، انزلوا عليهم وادخلوا عليهم وتمتعوا تمتعوا. من Shein زادا جاتني ال veste هذايا. donc كيما تشوفوا veste، la couleur نتاعها رهيبة رهيبة رهيبه. donc ال couleur نتاعها من الالوان اللي انا نموت عليهم، وعندي قداش قداش وانا نغزر لها في ال site وشاهيه اني نكمانديها، ومن بعد نقول لي ملكه عورت راك باللون هذا، ومن بعد نقول لي اللون هذا هو ال favorite نتاعي، ما يهمنيش باش نشريها. اما vraiment تحفة تحفة تحفه. فيها ال partie satinée كيما هكايا من اللوطه وفي اليدين ومن تالي زاده كيما هكايا، وانا لبستها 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 للي حاسينو فدت مني. وفيها ال partie الداخلانيه زاده satinée، ال finition نتاعها تفتق، السلسلة نتاعها في l'argenté. وتقتل خفيفه، راهي ما تسخنش برشا نتاع ال période هذايا، peut-être في تونس في الربيع كيما هكايا. بخلاف اللي هي عندها les poches هذوما، تحط فيهم تليفونك، تحط فيهم ما نعرفش الكارت نتاع المترو، تحط فيهم طريف صرف وكل. pratique على الاخر، خفيفة على الاخر، ما تحسش روحك عامله effort برشا باش تطلع محليك. juste تكبها مع جين، ما نعرفش، مع Converse ولا مع اديداس ولا اللي هو، تطلع look تفتق. اخر حاجة جاتني من ال site Shein هي الروبه هذيا. امانكم، I know، I know. donc الروبة هذيا كان تحب روحك princesse، كان انتي من العباد اللي ما تحبش تعري برشا و en même temps تحب ينها شوية هكا col bateau، وتحب مثلا تلبس حاجة ما تكونش طويلة برشا ومش قصيرة برشا، ننصحك على الاخر بالروبه اللي تقتل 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 هذه. donc الروبه هذيا ما عندهاش saison. الروبه هذيا تنجم تلبسها في عرس في الصيف مع صنديل عالي، والا تنجم تلبسها في الشتاء فوقها capote fourrure par exemple، البلاصة مفخمه، معاها كولون، معاها صباط عالي. روبه اقل من نجم نقول عليها اللي هي روبه نتاع des princesses، نتاع des reines même. يعني ال coupe نتاعها، les détails اللي عاملينهم فيها، ال doré وال noir، ما نحكيوش، يعني ما نحكيوش على ال mariage هذايا نتاع الالوان. donc ما نحكي لكمش حاسيلو، ما نحكي لكمش بالحق. ذي روبه كيما المريول الاخر، هي تحكي على روحها. يعني كي تدخل انت البلاصة وانت لبستها تحس روحك the queen، the queen. فيها سلسلة على الجنب من هنا باش انك تنجم تدخل فيها facilement، ما تتجبدش برشا. انا خديتها في ال size L large. donc انا je préfère ديما في les robes ناخذ size اكبر من ال size نتاعي. يعني ديما كي تاخذ size اكبر تنجم على الاقل تقص وتنقص وتعمل les modifications اللي انت تحب عليهم. par contre كي تبدا ماخذه taille اقل من taille ك فما مشكله. donc كي تبدا شاكه في القماش هكايا، ماذا بيك ديما تاخذ taille اكبر. donc voilà، الروبه هذيا روبه تحفه، القماش نتاعها واقف، ال coupe نتاعها نتاع les années 50، les années 40، les années هذوك نتاع الرومانسيات، نتاع الانيقه، وقت المراة كانت مراة بالحق، كلها انوثه وكلها اجواء حاسيلو احتفاليه. donc voilà، روبه هذيا، خليني نسكت، انا اليوم باش نسكت tout simplement، خاطر ساعات تلقى article وما تلقاش شنو تنجم تقول عليه يعطيه حقه. نتعداو توا لل site الثاني اللي هو Romwe. donc اول حاجة اخترتها منه هو المريول هذايا. donc كيما تشوفوا مريول basique على الاخر، ال couleur نتاعو كيما ال beige tan هكايا، مزيان مزيان، عجبني على الاخر. يجي crop top، وانا bien sûr مانيش اكبر fan نتاع crop top، اما مش متقلقه منه برشا. والخدمة اللي عجبتني برشا هي الخدمة نتاع اليدين كيما هكايا، على خاطر بالحق تحس فما effort. by the way، نعمل لكم هكا تلخيص صغير على شنو هو الموضة نتاع الصيف حسب ما ريت في les deux sites هذوما. donc ال noir خارج بصفة مهولة في الصيف، ال blanc على الاخر على الاخر على الاخر، والالوان هذوكم كيما قلت لكم، الالوان هكا ال rosé هكا شوية nude شويه، هذوكم خارجين على الاخر. بالنسبة les effets وكل، les froufrous خارجين برشا، col bateau خارج برشا، الدونتيل حاضر على الاخر، الخدمه، الكروشيه، الفازات هذوكم اللي تحس بالحق l'article اللي تشريه تحسوا ان فيه خدمة اكثر من العاده. donc هذوما هما ال thèmes اللي ريتو في الصيف هذايا، بخلاف حاسيلو les tendances الاخرين نتاع les chemises rayées والا les chemises هكا style منديله نتاع كوجينا. donc voilà، هذوما هما les styles اللي خارجين توا. donc انا هذايا حسيت الخدمة نتاعو يعني bon، هو ماهوش مريول راهو يفتق، ما نجمش نقول لك راهو واو، انا كي نخرج بيه نحس روحي the queen كيما قلت لكم على الكروبه هذيك. اما مريول نتاع كل يوم في خدمة كيما هكايا وفازه كيما هكايا خير من انك تلبس مريول ما فيهاش خدمه. donc voilà، هذا هو le concept اللي انا خممت، يعني قلت كي نلبس حاجة على الاقل ديما عندك هكا touche ال extra اللي تخليك vraiment مختلفة على البنات الاخرين اللي في الشارع. واللون نحس اللي هو من الالوان اللي تواتي الطفلة التونسيه، الطفلة التونسية اللي ديما ال teint نتاعها يكون teint هكا دافي وكل، ويكون اللون نتاعها مستصفر اكثر من اي حاجة اخرى. donc اللون هذايا مزيان على الاخر. من Romwe زادا، بعد ما صارت لي الغلبة بتاع زوز مراول هذوك اللي فيهم خدمة في اليدين وما عجبونيش، واحد منهم قصير والاخر جات فيه نقبه، donc قلت والله لما نعوض على روحي، لما نشري نزيد نشري مريول في style هذاك، خاطر انا نحب نلبسهم وما عجبونيش المرة اللي فاتت. donc خذيت المريول هذايا. مريول هذايا الحقيقة نتاع ربي في ال site قلت واو محليه، peut-être يعجبني انا كي يبدا ملبوس اكثر، اما كي يجيني ما حسيتش حتى شيء. حسيت روحي neutre على الاخر. مريول rose عادي، فيه خدمة هكايا في اليدين، يجي منفوخه على الاخر. المريول هذايا ساعة القماش نتاعو نيلون ولا كيفاش، مريول نتاع الايامات هذوما franchement ماهوش حاجه، peut-être نقعدش بيه في الدار والا نعطيه لمهجه اختي كان هي ترضى bien sûr باش تاخذو. donc بصراحة ما ننصحكمش بانكم تجريو وتاخذوه المريول هذا. اخر حاجة من رومواي هو المريول هذايا. مريول هذايا تحفة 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 تحفة. donc كيما تشوفوا يجي هكايا عريان ومغطي ال partie هذايا نتاع الصدر. انت شنو تنجم تعمل؟ انت تنجم تلبس تحته سوتيان في ال blanc والا سوتيان في البيج. انت صدرك صغير تنجم تلبس bandeau والا bralette، والا تنجم كما انا نعمل تلبس تحته bretelles في ال blanc. كما تشوفوا ال blanc حاضر برشا والفازيت هذوما حاضرين برشا، والخدمة والقماش المنقب هذايا خارج برشا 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 مزيان، يعطي effet محلي على الاخر، surtout كان انت tu te permets pas باش انك تلبس ال off shoulder. donc تنجم يكون عندك نفس l'effet و en même temps ال shoulders نتاعك مغطين، ويجي المريول هذايا قصير ويجي girly على الاخر. donc كيما تشوفوا فيه ال bell sleeves هكايا، ويجي crop top و girly وواسع ومحليه ومفرهد على الاخر للصيف، ما يسخنش ما يفددش. ومن تالي يجي كيما هكايا فيه fente صغيرة وفيه ال bouton هذاك. donc مريول نعطيه 5 على 5. اخر site تعاملت معاه اسمه New Chic. donc اول article اخترته من عندهم هو ال sac هذايا. I know، sac هذايا bien sûr لونه ماهوش نتاع صيف وهو قماش ماهوش نتاع صيف، اما انا عجبني على الاخر وقلت انا سامحني الصيف فيسع فيسع ما يتعدى ويقعد لي الخريف والشتاء و peut-être الربيع نجم نلبسو فيه. donc voilà، sac تحفون وصغيرون كيما هكايا ومضخم على الاخر، صغير اغزروا par rapport راسي صغير بالكدا بالكدا. وانا النوعية هذيا نتاع السيكان نحبها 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 على الاخر، فيه الخدمة هذيا وفيه هذوما يعجبوني على الاخر ويفرحوني. كان ما عرفتوش déjà انا الحاجات هذوما الشرامط ولا كيفاش يفرحوني على الاخر. وفيه زوز سلاسل من هنا تنجم تحلهم كان تحب توسع شوية في ال sac، واليدين في ال gold كيما هكايا وفيهم نفس القماش نتاع ال sac. ومن داخل واضح، اموره واضحه، ما فيش حتى شيء يعني spécial à part سلاسة الدخلانيه هذيك تحط فيها الفلوس كان تحب. وفيه ال bandoulière نتاعو تجي معاه كيما هكايا كان انت تحب تلبسو على كتافك. c'est sûr انا باش نلبسو على كتافي خاطر انا شعاري في الحياة اعطيني حريتي اطلق يدي. donc voilà، sac هذايا تحفون على الاخر، تصورته مش باش يكون في المستوى الحقيقة نتاع ربي، اما بالحق فرحانة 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 بها على الاخر. توا وانا قاعدة نشوف ريت اللي الخياطة ماهيش parfaite، donc peut-être هذايا باش ينحيلو شوية نجوم، اما بالنسبة ليا انا correct، يعني sac نتاع كل يوم باهي ماهوش خايب à part الخياطة هذيك. بالنسبة لل article الثاني اللي اخترته من ال site هذايا هي سامحوني شليكه. donc شليكه هذايا شليكه بهرج بهرج. الشليكه هذايا عيطت لي قالت لي ملكه ملكه انا وياك زمنا نتعرف على بعضنا. donc كيما تشوفوا تلمع على الاخر، مزيانه على الاخر، qualité تحفونه على الاخر، à part اللصق، ريحه اللصق حاسيلو ريحه اللصق خديتها في ال pointure 38. كي لبستها حسيتها cute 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 على الاخر في ساقيا، حتى من وائل عجبت وائل، تحس fine وهكا وتحسها girly، surtout هي تلمع هكايا وجاي توا الصيف وجاي الشمس بزيد تلمع اكثر البرا في الشارع. كانك انت بيضا par exemple ننصحك مع شليكه كيما هكايا تحط في ظفرك les couleurs pastel، les couleurs هكا nude شوية، نتصورها تعطي effet مش normal. كان انت سمرة ولا سمرة بالكدا ننصحك على الاخر على الاخر مع شليكه كيما هكايا تعمل les couleurs flashy، الالوان اللي هما بهرج، مع البهرج هذايا تطلع ساقيك تقتل تقتل تقتل. donc شليكه هذايا نعطيها 10 على 10 على خاطرها شليكه محليها وكان تراو قداش مرتاحه. franchement ما نحبش نحيها من ساقيا، عجبتني عجبتني على الاخر ومتاكده اني باش نلبسها برشا. اخر article بعثوه لي ال site هذايا هو ال sac هذايا. ال sac هذايا بصراحة déception عظمى. donc sac ساعة انا تصورته وقت اللي اخترته تصورته باش يكون اكبر بياسر، قلت انا نهار اللي نسافر ولا نمشي لبلاصه وكل على الاقل خاطر pratique هذوما ال tote bags، يعني ترمي فيهم القربش بتاعك الكل ومن بعد حسيت في عقلك تلوج عليهم. donc قلت انا كان نمشي نسافر ولا حاجة نجم نهزو معايا، اما la qualité ماهيش هي جمله، ال couleur مش هي ال couleur اللي انا ريتها في ال site. انا اخترت couleur كل لون هذايا ولا كيفاش ما نعرفش علاش بعثوا لي هذايا. كيما قلت لكم صغير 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 على الاخر، هو راسي وهو هو. donc ما تنجمش تحط فيه برشا حاجات، peut-être يهزلك شي دبوزه ماء صغيرة. وتليفون ومفاتح وكل. يجي بالسلسلة من داخل ويتسكر هكايا، يتجبد كيما اي tote bag كيما هكايا. واليد نتاعو يد ماهيش de qualité حتى طرف، يعني كان تحط فيه حاجة رزينه متاكدة اللي هي باش تتقطع. donc بصراحة ال sac هذايا ما ننصحش بيه حتى طرف، ولو انه يعني ال concept نتاع tote bag يجم يكون صغير كيما كان جاي في qualité احلى peut-être نكون فرحانة بيه على الاخر، اما هو qualité ماهيش حاضره بالكل. donc ال sac هذايا ما ننصحكمش بيه جمله. donc voilà هذايا شنو عندي باش نوريكم اليوم. à la prochaine، بسلامه.